أيام النظام السابق هيك كنا. البعض على مواقع التواصل اللي بيفكر إنه جاي ليكحلها بيقوم بيعميها. شو ما بصير اليوم بالبلد من مصايب وسرقات ومشاكل، فورا بينط وبيقول لك أيام النظام السابق هيك كنا. بيطلع لك مثلا فيديو لشباب عم ينتفوا ويدبكوا على بعض على أنغام غنية بالحب بدنا نعمرها. بتقول أنت العمى ليش هيك عم بيصير؟ فورا بينط البعض سكوت على أساس لأيام النظام السابق مو هيك كنا؟ بينتشر فيديو لولدين بحلب عم يسحبوا مسدسات على بعض. اسكت، شو أنت شكلك ما بتعرف إنه هيك كنا؟ لا حول الله. وصلت عند البعض إنه إذا بتقول اليوم شوب بنط بخرسك وبيقول لك على أساس أيام النظام السابق ما كان يصير شوب. لك في ناس مثقفة يا جماعة صارت اليوم تخاف تحكي وتعلق، ما بتلحق تقول به ليجيك وابل رشقات من خراس ونحن هيك كنا وإلى آخره. طيب إذا هيك كنا لازم مثلا هيك نضل؟ يعني الناس قالت طب نحن مو تحررنا مشان يلي كان يصير أيام زمان ما ينعاد بالأذهان؟ يعني كل الشعوب لحتى تتطور تطلع لقدام مو لورا. إذا بتحب بلدك جد بطل تحط حجج للغلط مشان ما نصير بلا ما نحس كان وكنا ولا زال فعل ماضي ناقص.